السلام عليكم الشيرات، كي راكم مليح؟ الحمد لله يا ربي. نتمنى لخواتي كاع يكونوا بخير. الشيرات بسم الله والصلاة على رسول الله. الشيرات اليوم طلعت للبلاد، اليوم بدلنا كاع الحانوت، انا في حانوت واحد اخر. شوفوا البنات عندها واحد السلعة ما شاء الله، والسومه تبالي السومه تساعدنا. شوفوا البنات بالنسبة اللي قالوا لي ال prix، راني قربت لكم ال prix حتى قدام الكاميرا. هنا تلاقي تشوفي ال prix بلا ما نقول لك عليه. هنا شريت الطباسه تاع النيلو ما شاء الله. هادو هنا راني في النيلو. شوفوا الشيلات هادو تاع لي صافو السلاطه، راه دايرهم 40 mille الوحدة. والبنات هادو تاع les épices راه دايرهم 80,000، سبع سكريات ب80,000، بلارات ب80,000. عجبوني هاد الكسرونات الشيلات هادو دايرهم 100 mille للوحدة، بصح كسرونات دايرهم 100 mille للوحدة. هادو القهويين اللي جايين يديهم قهويين دايرهم 100 mille. شوفي هادي طاجين ومنا كسرونه ومنا دايرها طاجين بلي راه خطو. عندهم مواعين شابين يهبلوا. مع اللي الغاشي كانوا عنده بزاف ما تسيبيش حتى كي تصوري. انا كي رحت نشري عنده قلت على ما نصورش مع خواتي. هادو الشيرات تاع ال flan دايرهم 8 mille. ال flan ديري فيهم dessert، ديري فيهم هادو. شوفوا البنات تاع الروبوات اللي قرات لها روبو تاعها عندهم 90,000. هادو الكافيتيريا البنات دايرين 300,000. هادو الاشواط 650. هادو غير صغيرة، بريس صغيرة دايرها 85,000. قد فنجان غير هكا صغير، قد واحد يكون وحده. هاد البنات هادو الاشواط البنات هادو البريس الحمرين راه دايرهم 300,000. عجبوني هاد الخدامانيه شابين، دايرين 25، دايرهم 20 mille. هذيك الاشواط البنات فين 22 ولا 25. من يكون prix بزاف ما تلقيش تعرف فيه، ما تلقيش تعقلي عليهم. هادو تاني اشواط البنات شابين دايرين 220. هادو البنات normalement دايرين 240، 240 ولا 270، 290. هذا ال bras mixeur عجبوني غير هذا القصة دايرين 390. نولو لل service تاع القهوة دروك البنات، وعنده واحد les services تاع البابيو هبال بصح دايرهم 950. مكانش عنده ال solde، حي يمشي مسول ليها، السومة قاعدة هي هي. الحماية التاني ماشي داير ال solde. البنات راك تشوفوا هذا ال service هذا دايرة 700 وقيله ما فيش الزيادة، 700,000. بصح service عليه الكلام، ناجي تاع قهوة يهبلوا. هادو تاع البابيو كنت تشوفوهم البنات هادو راهم 950. ماشي هادو تاع البابيو، ماشي هادو تاع البابيو، هادو راهم 950 تاع البابيو البنات. الحمايات هادو 330، زوج ب330، هادو زوج ب550. رطبة 30 mille الواحد. شابين يهبلوا. هادو غرافة 20 mille الوحدة، هذا 20 mille، هادو تاني 20 mille. طباسة عجبوني راهم مرخصهم. هادو كيسان تلاتة تاني شابين. هنا الشيلات هذا غير بلاستيك والبلارات تاع les épices. هادو 15 mille بلارات. هادو 30 mille مغارف. هادو les fouets البنات راهم 25,000. هنا البنات البلارات هادو راهم 20 mille الوحدة. هادو قرع تاع الماء 60,000 الوحدة. قرع هادو 30 mille تاع الزيت البنات. هادو الكيزان 15 mille الوحدة. قلت لكم عنده السلعة ما شاء الله. السكريات شابين عجبوني هادو. هادو البنات 5000، 50,000 استغفر الله ربي، وقيلا 5 ب50,000 ولا 5000 الوحدة، والله ما على بالي. ما شفتش ال prix مليح. المغارف تاني عنده ما شاء الله. شوفوا الشيلات راني برا. هاد البلاصة راهي في ال carré تاع اللي وين ما يبيعوا الخبز، راهي جاية في الطلحة تاع الدروج تاع اللي مقابلين ال marché. كيما راكم تشوفوا الشيلات، وريتكم البلاصة باش تعرفوها. الحمد والله ما على بالي كيسموه، بصح البلاصة اللي قلت لكم عليها راهي مور ال marché وما يبيعوا الخبز.